أقول يمه لو نشوف لك واحدة ثانية ونبتعد عن المشاكل، ما نبي تصير مشكلة كبيرة بيننا وبين عمك بو ناصر. أنا خايفة على بو ناصر يتعب بسبة هالموضوع. مو أنا اللي بنت تمشي كلامها علي، وبعدين أمل راح أخذها، يعني راح أخذها وأنا ولد عمها وأولى فيها من الغريب. عادل يا ولدي كلامك عدل، بس البنت مو راضية، وقفت قدامنا كلنا وقالت لا، حتى الطق انطقت من أمها وماكو فايدة. إيش تبين نسوي يعني؟ لا تسوي شيء، أنا قلت اللي عندي وما عندي حكي غيره. أبو عادل أنا خايفة على عادل لا يسوي بنفس الشيء. سالفتك أم عادل؟ هذه كلها سوالف يهال ومراهقين. يعني أنت مو شايفة شلون طالع معصب؟ ولدي شو تعرفينه زين؟ الحين يطيح اللي في راسه ويرد البيت. يا رب يا رب يا حبيبي، شو أسوي بعمري؟ ولدي الوحيد اللي بغيت أفرح فيه كذي يصير فيه؟ صدق ما عندي حظ. أذكر الله يا أم عادل، أذكر الله بس. لا إله إلا الله محمد رسول الله، ألف من ذكرى. عدل يا بابا، كل عدل، شيك مستعيل. سويت بعمرك يا بابا، سويت بعمرك، تلف نفسك في احد كذي ياكل برد؟ شيك مستعيل. حجي الله يهداك، في احد يعبر الشارع من غير لا يشوف سيايير؟ في شيء؟ انا اسف يا اخي ما كنت منتبه. زين فيك شيء؟ تبي اوديك المستشفى شيء نطمن عليك؟ لا الحمد لله ما في. اكيد يا حجي؟ الحمد لله ما في. زين دير بالك مره ثانيه، شوف الشارع اذا في خط مشاة شيء بعدين عبر يا حجي. ان شاء الله. شكرا. الا ما قلت لي روان حبيبتي صار على سفرتك انت وصديقتك لولو، شطيتيني ذاك اليوم بسافر وبسافر، اشو غيرتي رايك؟ لا باباتي خلاص انا هونت، كنسلت السفره، لولو تبي تسافر بروحها. عسى ما شر خير. ما شر بس كذي. الا بقول لك باباتي، ايش رايك اشتغل عندك بالشركه؟ يه هذه الساعه المباركه يا روان، حبيبتي انت صاحبه الحلال، انت ما تشتغلين عندنا، انت انوي بس وامري وانا بحضر لك اكشخ مكتب في الشركه. بعدين قولي لي انت مو مهندسه؟ اها. مع شويه خبره ان شاء الله بتديرين الشركه احسن مني. خلاص حيل مباشر قاعده على قلبك، بتنور الشركه ان شاء الله. الا روان ما قلتي لي، انا قبل كنت احاول اقنع فيك تشتغلين معي بالشركه ما كنتي تقتنعين، ايش غير رايك؟ ماكو شيء غير رأيي، بس هذا أنا أخيراً اقتنعت، ومن باكر بقعد لك بالبيت وبجاب لك بالشركة. عاد أنت كيفك، تمل مني ما تمل مني، قاعدة على قلبك قاعدة على قلبك. حياك الله. خير؟ خير بويهج. إذا عبالك أنت راح تقنعين أمي وأبوي فأنت غلطانة، وإذا قبل أنا أحبك وأبي أتزوجك وأبي أعيش حياتي كلها وياك، الحين لا، الحين أنا راح أتزوجك غصبا عليك وعلى أهلك، وعشان شيء، عشان تعيشين خدامة عندي، عشان أكسر خشمك. أنت شنو؟ ما عندك دم؟ واحدة ما تبيك، ليش قاعد عمرك عليها؟ عادي تقدرين تقولين ما عندي دم، قبل كنت أدور رضاك، الحين لا، طز فيك وفي رضاك، بس راح تصيرين زوجتي غصب عليك. بشوف شلون بصير خدامة عندك، وهم بنشوف من بيكسر خشم الثاني. روحي روحي روحي، عاد خشمها حلو.
على سلامتك يا وليدي. والله كان صار فيكم شيء، كان انا اموت. وانت ايش فيك ما تنتبه للطريق؟ لو صاير حق الولد شيء شلون؟ الحمد لله اللي عدت على خير، لو ذابح الريال كان الله اعلم بحالي. وي فال الله ولا فالك يا يمه، بعد الشر عنك. ليش انت تبي تذبحني؟ يا يمه لو تدفع لك صدقه عنك وعن ولدك. الله كريم. ام فيصل قومي اجيبي لي الغداء، الحين بيأذن المغرب وانا الحين مو متغدي. اي بس هذا اللي فالح فيه، بس تفكر في بطنك اطيني، بس تبي تاكل. شوف حبيبي تبي تاكل قول حق الخدامة تسممك. قوم يما قوم حبيبي بروح ارتاح بداري. لا يا يما الله يخليك تكفى، انا بروح انشب لك الغداء، بس انت ولا تضايق روحك، استريح يا يما استريح. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. هذا آخر كلام وياك أعلن انسحابي، أعلن انسحابي، حبك يظلم هواية، ضيع لي شبابي، ضيع لي شبابي. هاي راسي، هاي هاي راسي عورني، هاي راسي والله ما استاهل مسكينة. هذا اللي تقولين نايم في داره؟ ما ادري عنه. منين جاي انت؟ ايش فيك يبا تصارخ من صباح الله خير؟ ايش فيك؟ قولي الحمد لله على السلامة، تعبان انا جوني رحت شلت اللفاف من على راسي وتعب. شوف راسي، شوف لحم يرجف. ايش قال لك الطبيب؟ طبيب قعد معاي يابا، مو طبيب واحد، ستة أطباء سبعة يمكن، سووا لجنة حقي. قالوا أنت إذا بتشيل اللفاف هذا ترى هذا أثارة جانبية، احتمال الجرح يرد لك مرة ثانية. قلت شلون الجرح يرد لي؟ راح الجرح. قال لي إذا زفوك في البيت ولا طقوك ولا شيء احتمال يرد. على كلامه، على كلامه. هيا لا أنا أبي يرد. لا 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 ليش ليش لا يرد؟ ليش يرد؟ ليش يرد؟ ليش يا الله يهداك ليش يرد؟ إذا رد رحت فيها أنا. خلاص يما خلاص، أقول تريقت؟ لا يا مو انت رايك، اقول لك سبعة اطباء قاعد معاهم، ثمانية اطباء انا قاعد بس هاي راسي عوري. وي ما سلامتك. خلاص الحين الحين اسوي لك ريوب الحين. مشكوره يا ما مشكوره، الله يخليك لنا ان شاء الله. عبيد خو تكذب على امك، ما تكذب علي انا. عبيد يوز من سوالفك، عبيد يوز من سوالفك. يا امه يا امه يوز من سوالفك. خلاص خلاص يبا والله ما عيده تكفى، خلاص ما قاعد اكذب انا. خلاص يبا أصب أصب، الله يخليك لنا، الله يرحم الشايب.